أغرب موقف صار معي بحياتي. وصلت على سوق السمك بمطرح بعمان حتى أتعرف على أنواع السمك الموجود، وصادفت هالعم وسألته كم سؤال. عمي، شو اسمها هي السمكة؟ والله ايش تبيها، بالانجليزي ولا تبيها بالعماني؟ لا، بالعماني. بالعماني نسميها سمكة العنفلوس. شو الصغير؟ عشران؟ عماني بغبغان، سمكة الخن بالعماني. تفضل اليوم من هاي السمكة، كم سعرها؟ ها؟ كم سعرها؟ لا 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 لا، ماشي سعر حالها. لا لا، شو ما سعر؟ والله ماشي حالها سعر حشا. لا يي. لا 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 لا، هاي ضيفة حالك حالك. الا بده يذوقني سمك عمان، يعطيني كمان مصاري لأشوية. شكرا يا عمو، شكرا خلي كثير. يخلصك بسرعة. شو عنده؟ يلا. جاي معي عمو، ترك الكشك تبعه مشان بده يعطيني نص ريال تقشوية للسمكة. الله ما أهضمه. ألطف موقف شفته بحياتي، عمو جابني لأشوي السمكة. هذا ثاني اعطي فلوسك. okay. لا عمو، شو تعطي بس فلوس؟ يعطيك العافية، بعدين تعالي خذي لك هذا عليه، هذا في العماني على الشاوية. okay. أوه، كويس. شكرا، الله يعطيك العافية. الله يسلمك يا ابوي، الله يسلمك. മീൻ വാങ്ങിച്ചോ, മീൻ ഒരെണ്ണം വാങ്ങിച്ചു കൊടുക്കുവാണെങ്കിൽ ഇതുപോലെ ഫ്രൈ ചെയ്ത് തരും. على السمكة بنجاح. هيك كان أول موقف بصادفه بأول يوم بوصل فيه على عمان. هلأ إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تتابعوني لتشوفوا التجربة الكاملة وتعيشوا معي شو شفت وعملت بعمان الجميلة.